صباح النور الغزالات، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. فيديو جديد اليوم غادي يكون فلوغ ويمكن حتى روتين الا بقى ليا الوقت. الشمس. المهم هذه راه 12 البنات، عندي رونديفو مع 12 ونص في لاميري. كنت على حساب لاكارت ناسيونال والباسبور كنت تعطلت باش ندير، ماشي باش ندير الدومون، كنت كنتسنى ندير التصاور عاد ناخذ رونديفو. ملي مشيت لقيت لي رونديفو بعادين شويه. دونك اليوم عندي الرونديفو ديال ديبو الدوسي، وفي الديبي جويه عندي الرونديفو ديال لا سيريموني اللي كيعطيو فيها ديك شي با كيعطيو فيها شي حاجه هكا. دونك اليوم غادي نمشي ندفع الدوسي وجدتو كلشي هو معايا، وغادي ندير ان تور اون فيل. يمكن غنتغدى برا فيما ندخل للدار عاد نبدا نوجد. صافي هادشي اللي كاين. المهم الا كانت شي حاجه راني غادي نبارطاجيها معكم، الا لقيت شي بون بلون اولا شي حاجه. انا كنسكن قريبه السونتر فيل البنات، ميم با 10 مينوت كنكون في يعني وسط المدينه، وباش نوصل لاميري خصني 15 مينوت. دونك سا مو بيرمي انني نتمشى شي شويه، سورتو مع الجو هكا الشميشه والجو عندنا سخون اليوم. نصور لكم هاد لا ريو هادي فيها لي بارابلوي لا هكا اون كولور. بزاف ديال المدن في فرنسا دايرين هاد لا ديكوراسيون هادي. Ça fait du bien de marcher والله. كنتمشاش انا بزاف. خاصني ندوز لإيفغوشي ونسيت لاكارت ديالي. دابا بغيت ندير شي اشا، خصني نسولها واش غير بالسميه تقدر يعني تاجوتي لي بوين ديالي ديال لي زاشا. ما عرفتش واش غندوز ولا لا، جو فوار. هانتوما مسالين معنا في السونتر فيل. فيزور راه مدينه صغيره البنات، فيها سونتر فيل واحد، ما فيهاش بزاف ديال الحوايج ديال لي ماغازان اوسي. اغلبيه كنشريو اون لين لان لي ماغازان هنايا داكشي ليميتي. صاي سي في. جيت المونوبري البنات، لقيت هذا ديال الطوماط ماسك. هاد الماركه سميتها يستو، كيدير 6 € 99، 17 € 99. حتى البيلوف ديالو البنات داير 19 € 99، بجوج ديال الطوماط. الالو فيغا عندهم 99% داير 10 € 99 في مونوبري. كما قلت لكم البنات غادي ندوز نتغدى. دزت عند جارنا خديت الكباب. هادي شحال ما كليت الكباب في الزنقه البنات. انا عارفه البنات غادي يقولوا لي ماكله الزنقه ماكله الزنقه، مي بون راه ماشي شاك جور. خديت كباب فريت صوص بلونش، وخديت المهم لي فريت وشويه ديال المايو والكيتشوب. غادي نتغدى على ما يفتح ايفغوشي حيت كيحل حتى الجوج. سورتو انني خصني ماسكارا البنات، كنت سولتكم على شي ماسكارا زوينه. عندي واحد لوفر غادي نجرب واحد الماسكارا ديال ايفغوشي، على الله تصدق زوينه. وندير ان تي تور او ميم طون حيت عندي دي بوين فيديليتي الا ما فاليديتهمش دابا غادي يمشيو ليا. يلا ساليت البنات، تغديت. دابا غادي نمشي لايفغوشي نضرب فيه واحد الدويره، ومن بعد ندخل بحالي لحقاش الجو سخون بزاف. صافي البنات دابا غادي ندخل بحالاتي، الشمس قتلاتني. ما تمشيتش بزاف زعما، باقي عندي ما يدار في الدار. هانتوما كتمشاو معايا شويه. نقطع الجهه الاخرى. غو بنات، مهم دخلت قبيله وارتحيت وتسنيت راجلي يجي على لا ماشين البنات. مالوغوزمون دوك لي يعني العبار اللي عاطينا كانوا ايروني، يعني كان واحد الفرق بسيط. ما بغاتش تدخل ليا لا ماشين البلاصه اللي خصها تدخل فيها. دوكو جي با لو شوا، سوا غادي نرد لا ماشين ونخلص لي فري ديال لو بور من جيبي ديال لا ليفريزون، ويردوا لي فلوسي. والفري دو ليفريزون سي سيغ غادي يكون اكثر من 50 اورو.
سوا نحيد هاد الجهه هادي اللي دايره فيها العطريه ودايره فيها البوطه. دونك قلت انا محتاجه فريمون لا فيسيل مع لي بروبليم ديال الظهر اللي عندي، ونيت غاديه تعاوني. قلت لامير نحيدو هاد، هو كنا مفكسينو، حيدنا لي فيس. داك السيد الصراحه كان فيكساه مزيان ما تيتحركش من بلاصتو، دونك غاديه نحيدو بور لو مومون. ما كنفضل انني ندير لا فيسيل على انني يكون عندي اون كولون فيها المجر، فهمتوني، فيها تيغوار وفيها البوطه. سي با غاف، البوطه غتكون باينه، من بعد نقدر نلقى اون كولون اللي العبار ديالها يدخل هنايا. عرفتو كيتباعوا دي كولون بعبارات مختلفه. دوك بروميي بري في الابيض نقدر نلقاها ونديرها في بلاصتها. مي بور لو مومون البنات البوطه غتبقى باينه غير باش نقدر ندخل لا ماشين للبلاصه ديالها. مي فريمون شي 2 سنتيمتر، مي هذاك العبار اللي عاطين هما ما عبروش لا سورفاس الفوقانيه ديال لا ماشين. هادشي اللي كاين. المهم انا راه حيدت هذاك الفوقاني باش تدخل. هذا كتقدروا تحيدوه، سي في بور تقدروا تحيدوا حتى الرجلين. المهم انا من الديبار كنت عارفه راسي غادي نحيد ديك الفوقانيه ديال لا ماشين. المهم حتى ندخلوها لبلاصتها ونوريكم النتيجه النهائيه. فوالا البنات، المهم ما ديوش على الروينه ديالي اليوم. قيلت خارجه ودخلت مهدوده. المهم انا غادي نديرها هنا كما كتشوفوا. كما قلت لكم البوطه غادي تبقى هكا. غادي نشوف كولون بحال هادي اللي تكون صغيره، العبار ديالها صغير لقيتها، هو هذاك ما لقيتهاش بور لو مومون. غادي نخليها بحال هكا البنات كما قلت لكم. غادي نوريكم كيفاش دايره من الداخل لا ماشين. بون هذا هو الداخل البنات. المهم غادي نحيد هذا الشيء هذا. 14 كوفير البنات اللي كيهمهم الامر. هذه الشبيكه اللي تيكونوا فيها لي كوفير مع الفرشيطات وداك التخربيق. فاش غادي نجربها ان شاء الله. غادي نقول لكم شنو كاين، واش كتغسل مزيان او لا. بور لو مومون ما عنديش برودوي، خصني نشري برودوي سبيسيال لا فيسيل. اي بي فوالا البنات. في لو سيت كانت كتبان صغيره، مي فريمون راها كبيره البنات. وكما قلت لكم شوفوا مع العبار اللي عاطينا البنات، لارجور لا هوتور كلشي. انا سجلت كلشي وعبرت كلشي وهكاك. ما دخلتش لينا البنات غير على واحد شويه، ميم با 2 سنتيمتر ما جاتش مع الموبل اللي كان عندي هنايا مغطي ليا القرعه ديال البوطه. فوالا سينون الفوق كنت عارفاها ما غاديش غتجي. مي هما كانوا كاتبين في الديسكريبتيف ديال لا ماشين بان داك الفوقاني راه كيتحيد باش يتانكاسترا. الناس اللي ما عندهمش البلاصه نورمالمون كتكون ستوندار هاد البلاصه هادي، اللي ما عندهمش البلاصه زعما عاليه بزاف كتحيدوا داك الفوقاني، اولا كتريغليو الرجلين كتزيدوا تهبطوهم. الناس بغيت نتقاسم معكم داكشي اللي خديت من ايفروشي. ما خديتش بزاف د الحوايج غادي تشوفوا. انا مشيت على الماسكارا لحقاش كانت عندي اون ريدكسيون. غادي نقول لكم بشحال خديتو. ولقيت واحد البرودوي فان سيري حتى هو خديتو. هاد لا تروس دايرينها هاد الشهر غراتويتمون. البنات اللي كيتوصلوا بدوك لي كارت سينو تسجلوا غير ديروا غير لابليكاسيون ودخلوا نيميرو د كليون ديالكم او النيميرو د كارت فيديليتي وكيبقاو يجيوكم ديريكتومون في لابليكاسيون. المهم هذا عطاوه لي غراتويتمون البنات. وهذا لقيته فان سيري. هذا البرودوي هذا البنات البارفان ديال الشعر. دابا الصيف كيعجبني نبوكلي شعري، كيعجبني نخليه او ناتوريل. هذه سي اون بروم بور شوفو بارفومي، يعني كتعطروا بها الشعر ديالكم هكا، فيها الريحه زوينه. وكاينه في لا ميم غام، كاينه زيت بور لو كور، بروم بور لو كور، وكاينه ان بارفان هكا ديال الصيف اللي كيدير شي 9 اورو. المهم هذا حيت فان سيري ما غاديش يعاودوا يديروه. داروه فريمون رخيص. خديته انا نقول لكم الثمن، خديته ب2 اورو 98. هو كان داير يمكن 6 اورو 97. فوالا هاد لا بروم ديال الشعر البنات اللي كتقلب على شي ريحه الشعر تكون زوينه هكا الصيف. وخديت هاد الماسكارا البنات، هما عندهم بزاف ديال لي ماسكارا. حاولت انني ناخذ شي حاجه اللي كتعطي الفوليوم. هذا فيل سترونغر فوليوم اي لونغور. هذا البنات خديته بموان 50%. شحال كان داير خديته ب 11 اورو 50. ما عرفتش شحال كان داير. المهم انا خديته ب 11 اورو 50 البنات موان 50%. غادي نوريكم الراس ديالو كيفاش داير بحال هكا. هو الوحيد اللي عجبتني المشطه ديالو.
هادشي اللي خديت ايفرونشي كما قلت لكم. ما خديتش بزاف د الحوايج. نوريكم شنو خديت من اكسيون. حتى هي ما خديتش بزاف د الحوايج. خديت هذا البابي هذا فيه هادشي ديال الصيف، فيه لي فروي هادو دايرين 90 سنتيم، فريمون لو شوا وكبارين هادو. خديت كذلك هاد لا بتيت تروس، كيعجبني انا ستيل ليوبار. واخا راه عندي لي تروس راه ما تقدروش ما نحسبهمش ليكم البنات، عندي لي تروس بزاف ولا عجبني شي تروس كنشريه. عندي ديال ايفروشي، عندي اللي كيصيفطوا لي مارك. المهم عندي بزاف ديال لي تروس. المهم هذا عجبني صغير هكا يدخل في الصاك، مكتوبه فيه كوسموبوليتان. كانوا هادو الصغار ب 1.98 وكانوا الكبار ب 3 يورو وكالك. المهم انا خديت هذا، عجبني الشكل ديالو حلو وفيه السلسله هكا بالدوغي. لي برودوي دو بوتي عند اكسيون خديت هاد الفيتامين او، الاو اويل، كنظن هذا الزيت ديال الفيتامين او. المهم صحوا لي البنات، انا عمري ما استعملته، كنشوف البنات كيستعملوه بزاف. وداير 1 يورو حتى هو كدا 90 ولا 98 شي حاجه بحال هكا ديال اكسيون. هذا انا عمري ما شفتو عندهم البنات، مكتوبه فيه فيتامين او ويل بور لو كور بور لا بو. صافي هادشي اللي مكتوب فيه، ويل كور فيتامين او مانتيان ليلاستيسيتي دو لا بو. المهم غادي نجربو. الا كانت شي وحده فيكم فيه تجرباتو تقول لي كيفاش جاها وكيفاش كتستعملو. بالنسبه لي برودوي ديال البوتي عند الدي البنات ماشي اكسيون، دزت الالدي غير ناخذ شي حاجه ولقيتهم جابوا هاد لي ساك ايزوتيرم. انا راجلي دائما كنشري له هادشي للخدمه كل مره وشنو كنشري. المهم لقيت هادو كانوا في 3 ديال اللوينات. ها كيفاش دايرين البنات، فيهم ساك ايزوتيرم صغيور، هو عنده ساكادو وكيدي ساك اللي فيه البواطه ديال الماكله. اغلبيه كندير له انا ديال الزاج، مي دابا خديت له هذه فيها بواطه ديال البلاستيك وكتمشي في البواطه ديالها، يعني حتى ما بغاش يديروا في الساكادو غادي يهز غير هاد لي زوتيرم بوحدو. انا غنوريكم كيفاش داير من الداخل. المهم راه كيبان لكم في الصوره ديجا، وكان في الغوز وفي الزرق وفي الخضر. اللي بغيتو تاخذوهم هكا لوليداتكم للمدرسه ولا هذا، انا غادي نفتحها معكم. بنات الساك ايزوتيرم داير بحال هكا سامبل، وفيه هاد يدين هادو، ولا بواط هي هادي، وفيها واحد اللعيبه اللي كتمشي في الثلج. اللعيبه هذه اللي كتعمروها بالماء وكديروها في الثلاجه باش كتبقاو حافظه لكم على لا فريشور. مثلا درتو اون سالاد اولا دي فروي. دونك فوالا هذه كانت دايره شي 5 اورو البنات، 4.99 اورو. البرودوي اللي مشيت عليه الاكسيون البنات هو هذا لو بلاطو هذا ديال الخشب. الا لاحظتوا انني كنبدل الستيل ديال الديكوراسيون ديالي، المهم شويه بشويه بغيت نخرج شويه من داك لارجونتي، ندخل شويه الدوري وهاد لي تروك كي سون من البوا، يعني افي بوا ناتوريل في الدار. فهذا شفتو في البروموسيون في لا بوب، وملي مشيت لقيت غير هذا الواحد البنات. هذا كان داير 4.99 €. الكاليتي ديالو زوينه وصحيح، مي كيف الاغلبيه ديال لي بلاطو ديال اكسيون ديال الخشب حاولوا ما تقيسوهمش بالماء. هذا كيبان لي شويه صحيح، مي كاينين شي بلاطوات اكسيون خسروا ليا البنات. شحال من عام هما عندي وكنت كنتفادى دائما يتقاسوا ليا بالماء، وبالصدفه تقاسوا ليا بالماء وتخسروا ليا شي جوج، رميتهم. داكشي علاش عاودت شريت هذا لحقاش عجبني وصحيح. وسينون ديال الميطال البنات راكم كتشوفوا باقين كما هما، تفاداو انكم تخليوهم في الماء. كنغسلهم عادي غير هما كنمسحهم سور لو شون. والكود كور البنات واللي بارطاجيته معكم هو هاد الميغوار غزاله البنات. راها ماشي ديال البلاستيك، هي مكتوب فيها ميطال فير، ولكن داك الميطال بحال الخشب دايره البنات. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. ثقيله شويه وكبيره والستيل ديالها زوين وما كتبانش كاع زعما رخيصه. راه كاينه ستيل في زاغاروم، كاينه في لو روا ميرلان، بزاف في اشينيم، كاينه بزاف ديال لي ماغازان اللي كيبيعوها. ما كاين غير 50 اورو 60 اورو. يعني الا كنتو باغيين تبدلوا الديكوراسيون في الدار وكتقلبوا على شي مرايه من هذا النوع، راهم كاينين دابا في اكسيون. كاينه في هذا اللوين وكاينه في واحد الدوغي بارد اللي غادي للكري. انا ما عرفتش واش هذاك كري ولا دوغي. هذه دايره 7 اورو شي حاجه البنات. المهم انا فرحت فاش شفتها في الاول. اللي لاحظتوا منين درت معكم الجوله كنت خديت واحد لا كورباي مربعه فحطيتها وخديت في بلاصتها هذه، لان لا كورباي ما كنتش فريمون محتاجه، عجبني غير الشكل ديالها. ملي شفت هذه قلت غادي تجيني زوينه في الصالون. فكنتمنى انكم تلقاوها. قولوا لي واش نتوما لقيتوها. سينو قولوا لي شنو اكثر برودوي عجبكم في الجوله اللي درت لكم البارح. واش باقي كتلقاو لي برودوي منين كتمشيو لاكسيون. وصافي هذا ما كان البنات. كنشكركم على المتابعه. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تعجبكم. سمحوا لي البنات على الطريقه ديال التصوير. التليفون ما كيهزليش بزاف، ولو فات انني كنبقى هزه التليفون. شريت تريبي وما صدقليش زوين البنات. دابا ان شاء الله غادي نكوموندي واحد اخر اون لين. ان توكا كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلام عليكم.